أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعزي المذيع السميع البصير الحكم اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المجيد الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباس الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن البار المتعالي البار التواب المنتقم الغفور الرؤوف المالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الزار النافي النور الهادي البليد الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو البصير المصير اللهم صل على أسال المخلوقات كسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم على جمال ماتك ومداد كلماتك كلما نقب الذاكرون